حالو صبوقات كميم سيخم أزيو زحزن زينا سميع لهم شت نو بمولو ولدي فتوتي حوات صنعاتي حابكم كبلي فوت قصيله ዛ ሕጂ ኣምጽያ ዘለኹ ፕሊስ ንብዙሓት ሰባት ሼር ግበርዋ ምክንያቱ ናይ ህይወት ሰብ ክትልሕኑ ትኽእሉ ኢኹም እዚ ካርቦን ሞኖክሳይድ ይበሃል እንታይ እዩ ብኸመይ ጌርና ክንከላኸሎ ንኽእል እንድሕሪ ረኺብና ኮይኑ ከኣኒ ብኸመይ ጌርና ህይወትና ክነድሕን ንኽእል ክገልጸልኩም ክፍትኒ መጀመርታ እንታይ ክንገብር የብልናን ክነግረኩም انت خنقبر لنا خنقركم اندحري كم قالوا له خاز جاس زي قاتيمكم كأنت خد قبر لكم كنقركم اوكي the first thing is ماكينة واللي عكاب جراج أو تسوق جراج كتسرح بالكان إذا جاس زي أنا يقولون silent قتالي دبلو بزعدي أنا يقولون ولا حنت أنا وكايك إلي سو أب تسوق جراج كين كماكينة واللي عكاب دايم مسرح جخون الجنراتور واللي عكاب دايم مسرح ولا زين هيتر نبلن قال ايتي ماكينة واللي كخترسنا الليل كجراج كان مدك جزخان ندحر تلاقى جابو خوينو نجزان ندحر تمليسكا قلت فيت كربون مونوكسيد كاب جزخا كابتاج ماكينة نفط جزاءتي سبزقات لابزي family of 5 بخم نفسهم تستوجدوا نفسهم محرم قالوا سالسيتي إذا جريل نبلوز انت أبسلو بفحم زخون please أب جزا وش تعطوا أي تكبروا that's why barbecue has to be outside I know sometimes when I work خلو أب garage قالي بهاليجن make sure your garage door is open the garage door تخفيت له حمشيتي دك أنستي حواتي إذا فحم نبله بنا في الحلو أب عتو جزا خوين كاي كبرني كربون مونوكسيد سددي so فحم جيركم كل عطو أخن حسكن فنسترا زي تخفته معتو زي تخفته جزا بون أي تكبره فحم زي فحم بإلكتريك جبرة زي إلكتريك جيركن جبرة مخنيات فحم حاس كربون مونوكسيد اوكي انتحري كالاي كم جرنا prevent نقبرخ اخ نقركني لك خمزيناي فاير الارم تبحالا بجزانا زلاتنا ويتبل كل جزينا ملوقا كندا اتخون كم اخا اني ناي كربون مونوكسيد ديتكتر الله ناي كربون مونوكسيد سي prevent ويتبل ندحركم وفت جزا ليكيرو والماكينة دي خاب ماكينة دي خاب فحم دي خاب قلدي خاب هيتر دي واتيو ويتبلالا إذا أخذتكم كاب دخون دكان كتجزء وهم كربون مونوكسيد ديتكتر يعتبر كتصحفوا لكم يبستحتي كربون مونوكسيد ديتكتر لك سكاب عسرت عمت باتري لوا توسريا تسنيحة جنشة جبرو أب جراجكم حنتي أب مدك أسيهم لعلو تخينو حنتي أفتبون تساتي على خابليس حنتي مخنياتو قلت إفيز نجر زقت لك بزحات سبات قال عدلني هاد دحان له قل ما بزحت يسب بزي غاز زند حرت رخيبهم فاستي حنت إذا كربون مونوكسيد ديتكتر جزء بليز اوكي اندحر زي غاز زي كم قليلو بفحم ديو بجراج ديو بماكينة ديو رخيبكم تجانا قداماي ነገር ክትገብሩ ወደለኩም ካፍቲ ውሽጥ ገዛ ወጽኹም ሃዲምኩም ንደገ እንድሕር ስቲል ክትንቃሳቀሱ ኽኢልኩም ንደገ ጎይኹም ክትወጽለኩም ወጽኹም አየር ጽሪ ክትተንፍሱለኩም ሽዑ እቲ ሲምፕተም ታዩ እቲ ምልክታት ናይ ዝጋስ ዝኸም ሰሓብካ ሓደ ጽሩሩ ይብለካ ርስኻ ካልኣይ ዕግርግር ይብለካ ከምልሰካ ይደሊ you get dizzy nauseous ولاون confused تخون إخا صوت أنت خيلك ستيل كتقولي تخيلك خاب جزا وتخا air نفس دقة تتنفس 911 كغلطف كاتدور الصوت رام سيف قبرو خادو خولن تي air كاتوريك تركب عليك so زي أتمثل انتايلنا لنا كربون مونوكسيد ديتكتر كم تاناي فاير ديتكتر ويتب لنا كل جزء بنكن جبر كلنا كم أحنتي كم تأخ أحنت ختلونا لوانا جدنا بجزانا make sure كأني اتباترنا تسرح له ديالنا عمت شق بروا قال أي إذا بالكم ماكينة بجراج زي مولع عتيخا ماكينة خطرسنا الليل كجراج وشت أو تيخا خطرسنا أو وشت جراج غير كخ أرسين كخ تقد فخلها كربون مونوكسيد نوشت جزاي زاتو إذا barbecue زت بس أوش تجزا أي تتوسو please that also has gas
بون تفلحة خلخن نزي فحماي تتقما فحم ندقي اب كان شولو تخوين كني خن اب بيكن اب دقي بارك تخيت كني اوش تغازات خوينو ميك شور ويندوز ار اوبن بفلاي ناشتغل عزلو خن سو ازي مثل prevent خنقبرو نخيل ازي بليز شور قبرو and املاخ يحلو I'm so sorry to hear ازي اقاتي مدولو او حانتن ناي مودا تانكا غازاهم اب غازاهم اب غيزي وينتر تبو لا اب غازات وص زيا تبو زياك حما غاز كاب غازا يتوصو so sometimes برد مره حفام شي توصيا ساب دغ كمزيلو حفاد وصلو اتحفا ازي قرتلي بدغ نتحفانا برد غير يعصو شعو مس عصو اتغاز رسح اتحما غاز كوص مس انا افتي وشت غازا يملس موني نساوات يقتل ازي اخا اني حدش غازا زلكم بليز وصيكم رأيو ابارتمنت لكم كوتم مينتنانس لتشيك تغبرو دحاني غازات لكم وانا كمزي كوندو ابزي تاون هاوس لكم كن بليز وصيكم رأيو بفلاي ازي قرخون كله سلازع بس بروخم شت I'm so sorry to hear زي نايلوم زغات اماجن بليز شير غبرو مسكالو